المرحلة الثانية، غسل السيارة من برا ومن جوا بالمي في جراج أبو حسن البهادلي في منطقة الزعفرانية. حي الله أبو حسن، منور مولاك الحسين، أحلى رماش لعشيرة البهادل أهل العمارة. ها أحلى رماش الحجي، منور. الحجي عم يرمش، الحجي عم يرمش، العضلات تسيطر عليها. هلا عمي. ايه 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 اخوي اخوي من جوا من جوا. عاش ايدك. طبلها طبلها من جوا من جوا. من قدام من قدام. يلا خالص صورني وانا ادري، سوي لايك. الله يحفظكم على راسي. كمال اجسام. من قدام من قدام خالد سيدنا. ايه انا والله تنمط مني جو البطارية. عشان كوني عشان اعرف كوني عندنا وياه. خادم. لا لا لا.